الله بعين، الله بعين. هول اخوتي اليوم مش عم يعملوا بيكنيك، نايمين على البحر. هودي ناس اليوم صاروا ناسحين من قراهم، من بيوتهم. هلا انا عم بصور كان بلشوا يفيقوا، حرام، وجه الصبح. شوفوا بلشوا يقوموا يضبضبوا يفيقوا حتى يقعدوا كل النهار حد فرشهم، شوفوا كيف بدهم ياكلوا، كيف بدهم يشربوا. ما بتصدقوا المنظر قبل شوي كيف كان. هي الارض كلها مفروشه حرامات وكلها مفروشه ناس نايمه. الله بيعين، ربي يكون معهم جميعا. الامر مش هين ابدا، بس بقول لهم الله كبير. الشيطان هجركم، الله معكم بيكون، وبترجعوا ان شاء الله على قراكم. شعب جبار. مش قادر قبل ما فيلموا هالمحل هيدا الا ما قلكم انه انا عم بنزل من السيارة، ضرب بابي بباب سيارة حدي، طلعت لقيت بقلبها واحد نايم. قلت له ما تاخذنا، وانت منين؟ قال لي انا من الجنوب، من النبطية، نايم بالسيارة. وين عائلتك؟ قال لي حي نايمينها بالمدرسة فوق. نزلت كنت عم صور هون الشباب اللي قلت لكم والصبايا والعالم اللي نايمين على البحر بالشارع. قلت له ما تاخذني، وكيف وضعكم؟ قال لي بعدنا احسن من غيرنا. رجل عائلته بالمدرسة نايمين ولاده، هو نايم بالشارع، عم بيقول نشكر الله بعدنا احسن من غيرنا، انا احسن من غيري، على القليله عندي سيارة، غيري ما عنده سيارة ينام فيها. شوفوا ايمان هالناس، قوتها، صلابتها. هيدا الايمان، هيدي الصلابة، وهيدا الحكي اللي حكاه هيدا الرجل تغلب اي شرير واي عدو. الله يبارك فيكم. بصلابة اليوم الحكي اللي سمعته يرجع يتعمر لبنان بقوة ايمان هيدا الشعب، بقوة ربنا ان شاء الله. الرب يسوع يكون معكم جميعا، شو ما كان طائفتكم وشو ما كنتوا، نحن اخوة ونحن لبعض، والله يقويكم. هالايمان اللي عندكم والصلابة اللي عندكم رح يرجع اقوى من مكان لبنان. انتم صرتوا رمز لبطولة هيدا الشرق كله والعالم بوجه كل شرير. امين. هيدي الصور ماشية بعد قدام الموجود على الأرض، قدام اللي شفته، قدام في ناس ما حابة انه تتصور مشان كرامتهم ومشان ما يقولوا انه نحن محتاجين، كرامتنا كتير عالية، مشان عدونا ما يشمت فينا، يا عدوتي لا تشمتي فيه. أنا بقلكن لعدو كل إنسان حقير عم يشمت فيكن وشرير رح يكون مصيره كتير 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 أسود. انتو الكرامة وانتو الحرية، والله يكون معكم.